منذ 500 عام مضت، بدأ راهب ألماني اسمه مارتن لوثر احتجاجاً انفجر ليصبح نشاطاً عالمياً. عاشت أوروبا في ظل الكنيسة الكاثوليكية في روما، وكانت أشبه بإمبراطورية أكثر من كنيسة، كانت تتوج الملوك وتعزلهم، واستخدمت هيمنتها لتبقي البشر في ظلمة الخرافات. يتشابه زمن لوثر مع زماننا، كان لكل شخص رأيه عن الكتاب المقدس، مع أنه لم يقرأه أحد تقريباً. مثل الكثير منا، كانوا يثقون في قادة الفكر في أيامهم ليخبروهم بما كان في الكتاب المقدس، وإن كان يجب أن يؤمنوا به أم لا. كان لوثر من القليلين الذين قرأوا الكتاب المقدس، وما وجده كان بمثابة زلزال. مع كونه راهباً، كره لوثر إله الكتاب المقدس، ولكن عندما درسه أصبح العالم من حوله منطقياً، أصبحت قيمة وأهمية المسيح واضحة له. اكتشف الإجابة على أعمق سؤال لديه: كيف يهزم الشر؟ وتحديداً كيف يمكن التعامل مع شره هو؟ اكتشف لوثر أنه لا يمكنه فعل شيء، وأن عليه أن يعتمد على العمل الكامل للمسيح وحده. اكتشف لوثر حقيقة مركزية غيرت حياته وغيرت العالم. كان الإصلاح البروتستانتي يدور حول أمرين: من بإمكانه أن يقرر الحق، وكيف نوفق بين طبيعتنا وطبيعة الله. اعترف الإصلاح بأن كلمة الله لها السلطان المطلق في العالم، وأن حياة المسيح الكاملة وموته الكفاري هما العلاج الوحيد للشر والأساس الوحيد الذي يقف عليه الخطاة أمام الإله القدوس. الإصلاح البروتستانتي هو قصة تحول من الكراهية إلى المحبة، من العبودية إلى الحرية، ومن إيمان أعمى إلى اكتشاف مجيد للحق في يسوع المسيح. خدمات ليغونير تشجع وترعى هذا التحول في جيل جديد. في زمن قلة تقرأ الكتاب المقدس ويسود التشويش داخل الكنيسة، نريد مساعدة المؤمنين على معرفة ما يؤمنون به، كيف يعيشونه وكيف يشاركونه. انضموا إلينا.